المجموعة الأخيرة أو عطيتها لك بحال إكس إكغيك كتنتمي لزد أو كاري، بحيث إكس أو كاري زائد إكس إكغيك ناقص جوج إكغيك أو كاري تتساوي ناقص 5. ركز معايا دابا فهادي مزيان. عقل كيما يعطيك بحال هادي، حاول ما أمكنك تقلب على جداء تاع جوج أعداد كيساوي مثلا ناقص 5. جداء تاع واحد الأعداد غيعطيوك ناقص 5. اجي نشوفو نبحثو على جداء تاع واحد جوج أعداد، مثلا جداء تاع واحد جوج أعداد. دابا هاد ناقص إكغيك أو كار غنحاول نفرقها، يعني غتولي غتكتب لدينا غترجع سطر غدير لدينا، ولكن قبل تقدر تكتب ليكن إكس و إكغيك ينتميان إلى زد أو كار. في هاد الحالة هادي غندير لدينا إكس أو كاري زائد إكس إكغيك ناقص 2 إكغيك أو كاري تساوي ناقص 5. هاد ناقص 2 إكغيك أو كاري غتحاول تفككها، غتعطيك إكس أو كاري زائد، تقدر دير هنا يكافئ وتكمل هنا راه بحال إكس أو كاري زائد إكس إكغيك ناقص إكغيك أو كاري ناقص إكغيك أو كاري تتساوي ناقص 5. هاد ناقص إكغيك أو كاري غنقرب حدا إكس أو كاري باش تعطيني متطابقة هامة. تتكافئ لينا إكس أو كاري ناقص إكغيك أو كاري زائد إكس إكغيك ناقص إكغيك أو كاري تتساوي ناقص 5. هادي متطابقة هامة. تتكافئ إكس ناقص إكغيك عامل إكس زائد إكغيك عامل هنا في إكغيك زائد إكغيك عامل إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 5. فهمتوني دابا فهادي ولا لا؟ إكغيك إكس ناقص إكغيك عملت في إكغيك هنا، باش غتعمل بكلشي غتعمل إكس ناقص إكغيك. شنو العامل المشترك؟ هدا شناهو؟ يعني غتولي تكافئ لك إكس ناقص إكغيك بحال قوس كبير نكتب إكس زائد إكغيك، هادي أنا كتبتها زائد الإكغيك بالسكينة كتساوي ناقص 5. متفقين؟ يعني تتكافئ لك إكس ناقص إكغيك عامل إكس زائد جوج إكغيك تساوي ناقص 5. إذا دابا كي غنديرو تنحلو هاد المعادلة، ركزو معايا مزيان. شنو هي هادي؟ دابا كتقول عرفت كنا عندي جداء بخضو، كتقول دابا شنو هو شي عدد نضربو في شي عدد يعطيني ناقص 5. غتقول مع راسك 1 في ناقص 5 هو ناقص 5. برافو عليكم. 5 في ناقص 1 هو ناقص 5. برافو عليكم. ركزوا معايا. إذا في الآخر اش كتكتب؟ ملي كتكتب بحال هكا الطريقة اش كدير؟ كدير إذا كتدير هنا واحد النرمة صغيرة الأول، كتقول إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي 1 إكس زائد إكغيك اش غتكون؟ غتكون ناقص 5. برافو عليكم. وكتقول عاوتاني أو ياك غنحاول نعاود نكتب لكم هادي 1 في ناقص 5 كتساوي ناقص 5، وناقص 5 في 1 كتساوي 1 كتساوي ناقص 5 تاني. كتقول دابا إلا كانت هادي 1 غتكون هادي ناقص 5، أولا إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي هي اللي ناقص 5. إكس زائد إكغيك اش غتكون؟ هي 1، حقاش 1 ناقص 5 في 1 هي ناقص 5. أولا كتقول إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي، دابا هنا دابا 1 تقدر تكون هادي 1 تقدر تكون هادي ناقص 5، ناقص 5 1. إلا كان دابا ناقص 1 إكس زائد إكغيك اش غتكون؟ 5، حقاش ناقص 1 5 هي ناقص 5. أولا كذلك إكس ناقص إكغيك إلا كانت تساوي 5 إكس زائد إكغيك غتكون كتساوي ناقص 1. قلبهم. فهمتوني؟ دابا إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي 1 هادي تكون ناقص 5. هاي. ولا كانت هادي ناقص 5 الأولى كانت ناقص 5 الثانية غتكون 1. بقى الضرب تبادلي. دابا ندوزو للثاني إكس ناقص إكغيك إلا كانت كتساوي ناقص 1 هادي سمحولي عافاكم راني خطأت هنا ناقص 1 في 5 كتساوي ناقص 5 كتكتب. ركزوا معايا نعاود نشرح لكم من الأول. دابا انت اش كتقول؟ هنا عندي برودو
كتقول مع راسك جوداء شنو هو عدد نضربو في عدد ويعطيني ناقص 5. كتقول مع راسك 1 في ناقص 5 هو ناقص 5. ناقص 1 في 5 هي ناقص 5. تا اش كتقول؟ إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي 1 إكس زائد إكغيك غتكون ناقص 5. برافو عليك. ولا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 5 غتقلبهم في المرة التالية. إكس زائد إكغيك غتكون 1. برافو عليك. ولا إلا كانت إكس ناقص إكغيك هي ناقص 1. دابا سالينا من الأول هي ناقص 1. إكس زائد إكغيك تكون هي 5. ولا تقدر تكون إكس ناقص إكغيك هي اللي كتكون كتساوي 5. ألوغ إكس زائد إكغيك غتكون كتساوي ناقص 1. صلاني كاين عندك 4 الحالات. الحالة الأولى كتقول لك كانت إكس ناقص إكغيك كتكون كتساوي 1. إكس زائد إكغيك كتكون كتساوي ناقص 5. الحالة الثانية كتقلب هادو هاد جوج كيتقلبو. الحالة الثالثة كتقول إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي 1 ناقص 1 إكس زائد إكغيك كتساوي 5. هاي تاقي وكتقلبو في المرة الثانية. تاقي فهمتو دابا في هادي ولا لا؟ تاقي. دابا غنحاول نحل هاد الندمات هادو غنحاول نحلهم. تاقين دابا صنتو دابا عافاكم غنحاول نمسح هاد السبورة باش نحاول نحل هاد الندمات هادو. هاد الندمات هادو بلاتي تسنى غنعاود نكتبهم لكم من الأول. صنتو لي دابا الندمة الأولى اشنو غتقول؟ اشنو غتسميها؟ غتسميها اس واحد. ملي غدير ملي غتصنتو ملي غيكون عندكم اكس ناقص إكغيك عامل إكس زائد جوج إكغيك كتساوي ناقص 5 اش غتقول؟ غتقول إذن إس واحد اش غتعطي؟ هاي إكس ناقص إكغيك غتكون كتساوي وغدير بحال غتقول قواسم ناقص 5. غتقول هنا عندي جداء برودو. غتقول لا ألوغ برودو ديال جوج أعداد غيكونو كيساوي ناقص 5. هي 1 في ناقص 5 هي ناقص 5. ولا ناقص 1 في 5 هي ناقص 5. برافو. غتقول اس واحد إلا كانت إكس ناقص إكغيك هي ناقص 1. ألوغ إكس زائد جوج إكغيك غتكون هي 5. أولا كدوز اس جوج كتقول إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي كتقلب هادي 5. ألوغ إكس زائد إكغيك غتكون كتساوي ناقص 1. أولا اس 3 كتقول مع راسك إلا كانت إكس ناقص إكغيك كتساوي سالين دابا سالينا من هادي ناقص 1 5 سالينا منه وصلنا دابا الفوقانية. إلا كانت كتساوي 1 إكس زائد إكغيك غتكون كتساوي 5. كتساوي تانا عفوا ناقص 5. علاش؟ أنا نشرح لكم علاش. دابا انت عندك برودو جداء هادي فاد إلا خليتها 5 1 5 راه يعطيك 5 ماشي ناقص 5. انت عندك ناقص 5 يعني خاصك دير ناقص 5. فاهمين؟ أولا اس 3 اش غتعطينا؟ إكس ناقص إكغيك غيتقلبوها غتولي كتساوي ناقص 5 إكس زائد إكغيك غتولي تساوي 1. طلع دابا قلب دابا هادو. دابا عافاكم غنحل بنادم غنمسح السبورة باش نحل بنادم. اشنو نقول؟ غنقول لينا حل شنو هي المجموعة هادي زد او كاري يعني في زد او كاري النظمة وغنحل نظمة اس واحد. هاي شت النقاط إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 1 إكس زائد إكغيك كتساوي 5. متفقين؟ دابا فاش غنضرب النظمة الأولى باش نختزل باش كاين يختزل قبل ما نضرب بلا ما نضرب. شوف دابا كاين اللي غيضرب في جوج باش يختزل إكغيك غتولي ناقص إكغيك زائد إكغيك. كاين اللي ما غيضربش جوج كاين اللي غيقول غنقص الأولى مع الثاني باش تختزل ليا الإكس. اش غيقول؟ بطرح المعادلتين ولا المعادلة الأولى والثانية وغيرقم هادي 1 وهادي 2 نجد شنو غنلقى اخويا؟ غنلقى ان اس واحد هاش غتكافئ ليا بطرح يعني اكس صنتو بطرح قلت ياك بطرح
يعني إكس ناقص إكغيك غتكون كتساوي ناقص 5. وفي التالي شنو غنكتب؟ هادي ناقص هادي، يعني إكس ناقص إكغيك ناقص إكس قلنا بطرح 1 و 2. هادي ناقص، ولكن خصني نحل القوسين لحقاش عندي الزائد ناقص كتأثر ليا الإشارة الدخلانية. زائد 2 إكغيك اش غتساوي؟ ناقص 1 ناقص 5، لحقاش درت بطرح المعادلة الأولى والثانية، يعني بطرح هادي مع هادي. ناقص 1 ناقص 5 تاقي. دابا اش غتعطيني؟ إكس ناقص إكغيك غتساوي ناقص 1، إكس ناقص إكغيك ناقص إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 1 ناقص 5 ناقص 6. صلاني غدير تكافئ، غادي تكافئ أخويا. إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 1، إكس غطير مع إكس، ناقص إكغيك ناقص إكغيك ناقص 3 إكغيك كتساوي ناقص 6. متفقين؟ غدير إس واحد هنا تكافئ إكس ناقص إكغيك كتساوي ناقص 1. إكغيك اش كتساوي؟ ناقص غتختلط مع الناقص، إكغيك كتساوي 6 على 3 اللي هي 2. 2 غنعوضها غندير ومنه اس واحد اش غتكافئ ليا؟ نعوض إكغيك بجوج. إكس ناقص 2 تساوي ناقص 1، إكغيك تساوي 2. هاد ناقص 2 غنصيفطو للطرف الآخر، غتولي إكس كتساوي ناقص 1 زائد 2 اللي هي 1، إكغيك كتساوي 2. صلاني ألو فكرو مزيان دابا، تكونسونطراو معايا. ألو ملي غنسيو من هنا اش غتكتب؟ غتكتب إذن، غتكتب بطبيعة الحال هنا تكتب إس واحد دير تكافئ بطبيعة الحال. ملي غتسالي غدير إذن حل النظم إس واحد هو الزوج 1 2، ومنه فإن إس 2 تساوي الزوج 1 2. فاش؟ في زد أو كاري، لحقاش حنا فاش خدامين هاي في زد أو كاري. ملي غتسالي منها اش غتكتب؟ وبالتالي فإن الزوج 1 2 هو حل النظم إس واحد في زد أو كاري. ولا غتقول وبالتالي فإن النظم إس واحد لها حل وحيد في زد أو كاري وهو الزوج 1 2، ومنه فإن إس 2 تساوي 1 2 بحال غيكتبها في زد أو كاري. كل واحد كيفاش غيعبر عليها. متفقين؟ دابا عقلوا ها إس واحد غنقيد الزوج، إس زوج إس زوج. دابا هادي إس واحد كي قلت لكم ماشي إس جوج، راه إس واحد عندكم تغطيكم مع جوج، هذا خدام في إس واحد. متفقين؟ دابا عقلوا ملي حليناها اش غنقولو؟ وبالتالي ملي وصلنا لهنا غنقولو وبالتالي فإن النظم إس واحد لا حل وحيد في زد أو كاري وهو الزوج 1 2. وغندير بحال بين قوسين زوج 1 2، ومنه فإن إس واحد تساوي بحال 1 2 في زد أو كاري. صلاني متفقين؟ دابا ملي ساليت من هنا غنحاول نقيد هادي، نحاول نقيدها باش نعقل عليها. دابا اش نحل النظمة إس جوج. تبعوا معايا، غنحاول نمسح السبورة، نحاول نمسح السبورة دي من هنا ملي غنبدا نمسح ياك، وغنكتب. تبعوا معايا شنو غنكتب؟ غنكتب إس جوج إكس ناقص إكغيك كتساوي 5. ها يا سيدي إكس زائد إكغيك كتساوي ناقص 1. ها يا سيدي شنو غنقول؟ حتى هنا كذلك، هنا كذلك كنقول بطرح المعادلة الأولى والثانية نجد. صلاني اشنو غنكتب؟ غنكتب فوق إكس ناقص إكغيك كتساوي 5، لحقاش غنختزل إكغيك أفضل شيء. حاول شوف دابا نتا باش غتختزل بإكس، ألوغ اش غيبقى لك؟ إكغيك هو اللي كيكون هنا ديما. ألوغ عقلوا، غننصحكم واحد النصيحة، إلا كنتو غتختزلو بإكس أفضل شيء هاديك العملية الطويلة اللي غتكتبها كتبها هنا. إلا كنتي غتختزل إكغيك أفضل شيء ديك العملية حاول تكتبها هنا. أنا نشرح لكم علاش. دابا تصنتو ملي نطرحو هادي مع هادي
عطينا إكس ناقص إيكغيك ناقص نحل قوس إكس زائد جوج إيكغيك كتساوي 5 ناقص واحد هي 5 زائد واحد هي 6. يعني اش؟ يعني إكس ناقص إيكغيك ناقص إكس ناقص إيكغيك كتساوينا 6. دابا اش غتولي؟ ركزوا معايا، قلنا إكس ناقص إيكغيك كتساوي 5. هنا باش غتختزل في إكس شاش بقالك؟ غتبقى لك ناقص إيكغيك ناقص إيكغيك هي ناقص 3 إيكغيك كتساوي 6. إكس ناقص إيكغيك كتساوي 5. بلاتي دابا تبقوا معايا دابا مزيان. دابا تصنتو اش بقالك هنا؟ إيكغيك ولا إكس؟ إيكغيك. الوغ إيكغيك ديما خاصك تكتبو لتحت و إكس ديما خاصك تكتبو لفوق. عقلو مزيان هاد الطريقة. دابا في نظركم إلا اختزلتو بإكس، إلا كنتو غتختزلو بإكس، إلا قلتو هادي ناقص هادي غنختزل بإكس، غنكتب بحال دابا هادي بحال دابا ناقص هادي مع هادي غتختزل إكس. الوغ اش غيبقى ليا؟ غيبقى لي إيكغيك. الوغ غنحاول نكتبها لتحت. لو كل باش كنت غنختزل إيكغيك ويبقى لي إكس، فين كنت غنكتبها؟ الفوق، باش تبقى لي الفوق واحد إكس كتساوي واحد القيمة. متفقين؟ يعني هادي غدير اس واحد، انا عافاكم غدير تكاب وتبقاو غادي بالتكاب. راني نسيتها ضروري. اس واحد تكاب اش إيكغيك شحال كتساوي؟ ناقص 6 على ناقص 3. هاي 6 على ناقص 3 هي ناقص 2. ونكتب هادي إكس ناقص إيكغيك كتساوي 5. ياك هاد إيكغيك غنعوضها هنا، يعني اس واحد اش غتكافئ لي؟ إيكغيك كتساوي ناقص 2 إكس ناقص 2 هي زائد 2 كتساوي 5. اس واحد اش غتعطيني؟ إيكغيك اش غتساوي؟ ناقص 2. هادي غتصيفط الطرف الآخر غتولي ناقص 2. 5 ناقص 2 هي 3، يعني إكس كتساوي 3. متشابطين؟ ملي ساليت شنو غنقول؟ غنقول إذن للندمة اس واحد حل وحيد. ولكن تصنتو شنو غنقول؟ خاصني نذكر هاد المجموعة هادي. يعني اش غتقول؟ للندمة وبالتالي حل الندمة اس واحد في زد او كاري هو الزوج 3 ناقص 2. 3 ناقص 2 يعني أن اس 2 هادي سمحولي عافاكم راه اس 2 انا نسيت اس 2 عافاكم. سمحولي انا نسيت دابا انا هادي اس 2 خطأ تاعي انا، عافاكم سمحولي. هادي راه اس 2 غتكتبو بالتالي في ان اس 2 غتعطيك هي الزوج 3 ناقص 2. سمحولي عافاكم هادي راه اس 2 خصني نكتب بحال خاصني نكتب نورمال و اس 2. انا كنعتذر عافاكم سمحولي. الوغ اش شحال طاق نقيدها هنا باش نبقى عاقل عليها. هاي 3 ناقص 2. سمحولي عافاكم انا نسيت هادي اس 2 نسيتها، سمحولي صافي. تشابطي دابا غندوز النظمة اس 3. هاي غنكتب اكس ناقص إيكغيك كتساوي هنا 1 وهنا ناقص 5. غنكتب بالطرح المعادلتين الأولى والثانية. اس 3 إكس ناقص إيكغيك كتساوي 1. إكس ناقص إيكغيك ناقص إكس زائد إيكغيك 1. دابا اش كتب؟ طرح الأولى والثانية. 1 ناقص بحال كتولي 1 ناقص 5. فاهمين؟ هي 1 زائد 5 هي 6. طلع عندي هادي كتساوي 1 هادي 1. إذا إكس غتختزل مع إكس ناقص إيكغيك ناقص إيكغيك ناقص 3 إيكغيك كتساوي 6. هادي خصني نبدلها بواحد غتولي ناقص 3 إيكغيك كتساوي 6، يعني إيكغيك كتساوي 6 ناقص 3 هي ناقص 2. هادي كتساوي 1. هاد ناقص 2 غنعوضها في إيكغيك غتولي إكس زائد 2 كتساوي 1.
ولكن نتوما راكم خاصكم تحلوها كامله، تحلوها كامله. النظم راه النظم راه باينه مكاينش كتحل باينه. متفقين؟ الوغ غادي اس 3 صعب لحقاش خدام في اس 3. دابا انا اش خصني ندير؟ هاد الجوج ناقصه في الطرف الاخر اش تولي؟ واحد ناقص جوج هكا، واحد ناقص جوج اللي هي ناقص واحد، و إيكغيك كتساوي ناقص جوج. الوغ غديرو منو فإن حل النظمة اس 3 في زد 2 في زد أس 2 هو زوج ناقص واحد ناقص 2، وبالتالي فإن اس 2 تتساوي ناقص واحد فاصلة ناقص 2 في زد أس 2. صافي. سمحوا لي عافاكم، هاني خصها تبدل باس 3. نسيت ما بدلتها باس 3 حقاش انا خدام في اس 3 كي قلت لكم. اش غديروا؟ وبالتالي فإن النظمة تكتبوا لي هاد النظمة ولا تكتبوا لي اس 3 حل وحيد في زد او كاري، ولا وبالتالي فإن النظمة للنظمة اس 3 حل وحيد في اس او في زد عفوا او كاري، وهو الزوج ناقص واحد ناقص جوج. نعاود نشرح لكم واش قلت لكم في الاخر. غتكتبوا بالتالي فإن للنظمة اس 3 حل وحيد في زد او كاري، وهو الزوج ناقص واحد ناقص 2. إذا اس 3 تساوي ناقص واحد ناقص 2 في زد او كاري. صافي. متفقين؟ متفقين. دابا بقات لي المعادلة الرابعة، هذه راه اس 4. صلع اس 4 غتكتب لنا حل اس 4 اش كتساوي؟ اكس ناقص إيكغيك كتساوي ناقص 5، هذه كتساوي واحد. صلع بطرح المعادلتين الأولى والثانية اش غتولي؟ هذه كتعطيك ناقص 5، هذه غتبقى كيما هي ناقص 5. غدير هكا ناقص 5 ناقص واحد هي ناقص 6. هاي هذه راه عطاتني دابا انا ناقص 6، يعني هذه غتعطينا ناقص 5 وهذه ناقص 6، هذه ناقص 6 وهذه ناقص 5. متفق؟ يعني ان هذه عطاتني ناقص 5، ولكن اش غندير؟ اس 4 شو كافي، اس 4 شو كافي، اس 4 شو كافي. دابا انا فقط كنبدل. سانتو هنا اش كاين هنا؟ ناقص 6 غدير هنا ناقص 6. سانتو هنا اش كاينه؟ ناقص 6 غدير هنا ناقص 6. ناقص 6 على ناقص 3 هي جوج. صلاني. متفقين؟ إيكغيك كتساوي جوج، إكس ناقص إيكغيك هاد جوج هادي غنحاول نعوضها بهادي، غتولي إكس ناقص جوج كتساوي ناقص 5. فهمتوني؟ هاد ناقص 5 هاي. متفقين؟ غنحاول نمسح هاد الحل ناقص واحد على ناقص جوج، غندير إيكغيك كتساوي جوج، إكس كتساوي ناقص 5 زائد جوج هي ناقص 4. فاهمين؟ شويه درت نعاود نشرح لكم. دابا انا بدلت هادي، بدلت المعطيات اللي كانوا عندي. ركزوا معايا. دابا انا فقط عوضت هادي بناقص 5 وجمعت هاد المعادلات هي عطاتني ناقص 6. بقيت غادي كنجمع بيناتهم ونشرت بالناقص عطاتني ناقص 3 إيكغيك كتساوي ناقص 6. اذا إيكغيك كتساوي ناقص 6 ناقص 3 هي جوج. إكس ناقص إيكغيك غتبقى تساوي ناقص 5. إكس ناقص إيكغيك كتساوي ناقص 5، إيكغيك كتساوي ناقص جوج. لا هادي لا، ناقص 5 زائد جوج ماشي هي ناقص 4، هي ناقص 3. سمحوا لي عافاكم انا كنعتذر من هنا. ناقص 5 غتني هادشي الطرف الاخر غتولي زائد جوج هي ناقص 3. الوغ اش غتكتب؟ غتكتب اذا النظمه اس 4 لا حل وحيد في زد او كاري، وهو الزوج. اش غيولي الزوج؟ غيولي هنا ناقص 3 2. هكا غدير. نعاود نشرح لكم. ملي غتسالو من هنا اش غتكتب؟ غتكتبوا بالتالي فإن للنظمة اس 4 حل وحيد في زد او كاري، وهو الزوج ناقص 3 2، وبالتالي فإن وتبدل هاد اس 3 ب اس 4. اس 4 كتساوي ناقص 3.2 في زد او كاري. صلى على النبي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نقيد زد 4. هاي اس 4 تنعرفو الحلول
هي ناقص 3 جول. متفقين؟ هنا راه رسمت القوس بهكا، و اس 3 حتى هي شحال عطاتني اس 3؟ هاي اس 3 شحال عطاتني بلا تسناو نحيد هادي، عطاتني ناقص 1 ناقص جول بهكا. هادي ناقص 1 ناقص جول. ملي حليت الندمة اش غنكتب؟ غنحاول بصح الصبر نقول لكم شنو غنكتبو. غنكتبو المجموعة او بالتفصيل. شنو غنكتبو فيها؟ غنكتبو اذا او اش غتعطينا؟ غنكتبو الزوج الاول اللي عطانا 1 جوج، هاي الزوج الثاني اس 2 3 ناقص جوج، الزوج الثالث هاو ناقص 1 ناقص جوج، الزوج الرابع ناقص 3 ناقص جوج، جوج تنعرف صلانك. ولكن قبل ما نكتبو هاد او، قبل ما تكتب هاد او كنقول لكم قبل ما تكتبو اش غتقول. كانت عطاك واحد المعادله غنكتبها لكم. كما كان نحل هاد المعادله بحال اكس ناقص ايكغيك عامل اكس زائد ايكغيك كتساوي ناقص 5. هاد المعادله اللي بغينا نحلوها. متفقين؟ قبل ما تكتب هاد او هادي اش غتكتب؟ غتكتب وبالتالي فإن قبل ما تكتب هادي كي قلت لك حل المعادله هادي هي، وتكتب الازواج 1 جوج، ولا تكتب حلول المعادله هادي في زد او كاري هما، وتكتب هاد الازواج كامل. غتكتب وبالتالي فإن حلول المعادله هادي كامله في زد او كاري هما، وتكتب 1 جوج فاصلة نقطه وتكتب هادشي كامل. هاديك الساعه في الاخر دير اذا او كتساوي هاد المجموعه كامل. متفقين؟ متفقين. المهم بهاد الحصه غنتفق معكم بهاد القدر هذا. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نكمل معكم الدرس ديال المجموعات ان شاء الله. يلا نخليكم دابا في امان الله.